طبعا نشكر ايضا من فلسطين، ما بننسى شاعرنا الفلسطيني بلال فطيمه. بلال فطيمه، ان سمحتوا لي اساتذتنا بس بمداخله بسيطه اذا سمحتوا. تفضل. تسلم، زادكم الله من فضله. احنا في لون عندنا في الزجل الشعبي اسمه المعنى، المعنى المحكى والمغنى. هذا بحر يشبه الموشح، طويل، ويستطيع الشاعر فيه ان يجدف عبر امواج البحر كلياتها. جميل. فاستطردني بيت احكي فيه: يا مصر يا مصر يا مصر يلي بحر حبك غاجني، صوب العراق والحبايب ناجني، ويا أردن اللي بفؤادي ساكني، سارح خيالي في جمال الكائن، ومفتون في دولي بقلبي ساكني. هذه فلسطين العروس الفاتني، في قلب كل شاعر محنك قاطني. فسر حروف مجاد غانم زيني، تتشوف بعين الشمس المبرغني. الفاء فل جبال هب لون الغني، واللام لؤلؤ ساكن ببحر الهني، والسين سر من القداس المعلني، والطاء طير جوان حومة بتنحني، والياء يعرب من يسار وميمني، والنون نور القدس أولى القبلتين. فلسطين ست حروف في حجم الدني، فلسطين ست حروف في حجم الدني. الله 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 على جمالك. الله يسلمك يا رب. يسعدك. طبعا بنشكرك شاعرنا من فلسطين الحبيبة، هذا الصوت الشجي جدا، وأيضا اللي حرك عنا المشاعر الوطنية. أكيد.